بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. وصلنا الآن للدرس ديال بروباغاسيون دي لوند لومينوز. أول حاجة غنشوفو في هاد الدرس هي لا ديفراكسيون دو لا لوميير، وهنا غاتكون تكونوا عارفين لو مونتاج اكسبيرمونتال، تعرفوا لي زوبسيرفاسيون اللي غادي نشوفو على ليكرون، وغتعرفوا ديروا ليكسبلوطاسيون ديال لي ريزولطا د هاد ليكسبيريونس. من بعد نشوفو لوند لومينوز ونعرفو لا ناتور ديالها ولي بروبريتي ديالها، ونهضروا على واحد لا غروندور اللي كيميز هذا الفينومين دو ديفراكسيون اللي هو لو كار اونغولار. دوزيام بارتي غنبداو نهضروا على لا ديسبيرسيون دو لوميير، نهضروا على واحد لانديس كي كاركتيريز لو ميليو دو بروباغاسيون اللي كيتسمى لانديس دو ريفراكسيون. غنهضروا على لو فينومين دو ريفراكسيون واللي هي من المقارنه الاولى باك، ولكن بسبب الظروف ديال كورونا ما وصلتوهاش العام اللي فات. نهضروا على لا ديسبيرسيون دو لوميير بار لو بريزم، غنعطيو لي غولاسيون دو بريزم. غنبداو بالفينومين دو ريفراكسيون. الفينومين دو ديفراكسيون اول حاجه نقول لكم هنا سي ان اوتيل، يعني هو وسيله اللي غندرسو به لا لوميير، وبالتالي التركيز ديالنا ما يكونش مركز على لا ديفراكسيون دو لوميير لي كونديسيون ديالها شنو لي بروبريتي ديالها، لا هي ان اوتيل غنستعملوه باش ندرسو لا لوميير ونشوفو واش لا لوميير تينوند ولا لا. لان حنا شفنا المره اللي فاتت من لا ديفراكسيون كتوقع لي زوند سينوسويدال. اذا الان غنحاولوا نستغلوا هاد البروبريتي هادي ديال لي زوند ونشوفوا نطبقوا على لوميير ونشوفوا واش لا لوميير سوبي لا ديفراكسيون، وبالتالي غنستنتجوا بان هو اون ناتور اونديلاتوار ولا لا. اذا هنا اش كنقول لكم هذا، لان في بعض الثمانيه غتبقاو تلقاو اسكو لو فينومين دو ديفراكسيون دو لوميير اورا ليو، يعني واش غتوقع الفينومين دو ديفراكسيون ولا لا. هنا دي كونديسيون غنبداو على الكونديسيون القديم ديال لي زون سينوسويدال اللي شفناهم المره اللي فاتت ديال سور لا سيرفاس دو، يعني ا انفيريور ايكال ا لامدا. علاش؟ لان الفينومين دو ديفراكسيون راه كتوقع واخا كيكون ا محسوبه بين 10 100 لوندا حتى 10 لوندا حتى 100 لوندا، ولكن قلت هنا الفينومين دو ديفراكسيون لا لوميير ماشي هي الموضوع ديال الدراسه وما غنتطرقوا لهاش. ولا سولونا واش غتوقع الفينومين دو ديفراكسيون ولا فاش كتوقع، غنخدموا بالكونديسيون القديمه اللي كنعرفوها على الفينومين دو ديفراكسيون، اللي كيقول لك بان لا لارغور لا فونت خصها تكون انفيريور او ايكال على لونغور دوند لوندا. مزيان. الان بالنسبه لعند الديفراكسيون، اول حاجه خصنا عارفينها هو المونتاج اكسبيرمونتال. المونتاج اكسبيرمونتال فيه ثلاثه الحوايج، فيها لا سورس لا لوميير، فيها لا فونت لوبستاكل موني ديال الفونت، وعندنا ليكرون فين غادي نشوفو لي ريزولتا. اذا هنا غناخدو نطلبو كتاخد لازر وتاخد هنا في الطريق ديالو غدير واحد لوبستاكل موني دي لوفيرتور اللي فيه لو فونت هكا، وهنا غدير ليكرون ديالك. دا لا فونت لا لارجور ديالها هو هذا. هذا هو المونتاج اكسبيرمونتال. الا قالك دوني المونتاج اكسبيرمونتال دو لا ديفراكسيون دو لا لوميير هو هذا. الان شنو غادي نشوفو في ليكرون؟ لان الا وصلنا لو غايو لومينو، غنعرفو لو غايو لومينو غنغيرو في لا فونت، مرة غنغيرو في لا لارجور ديالها، مرة غنغيرو حتى في لا فورم ديالها. شنو غادي نشوفو هنا في ليكرون؟ داكشي لي زوبسيرفاسيون د ليكرون غادي نديروهم هنا. لي زوبسيرفاسيون لي ريزولتا obtenus سور ليكرون عقلوا عليها مزيان، كتغير على حساب لا فورم ديال لا فونت و لا بوزيسيون ديالها. عقل مزيان. الا قالك مثل سكون فوا سور ليكرون، غتمشي اول حاجه تشوف لا فونت كي دايره، شوف لا فورم ديالها واش ريكتونغل ولا سيركولار، ومن بعد شوف لا بوزيسيون ديالها. الا كانت ريكتونغل شوف لا بوزيسيون ديالها، وانا نشرحكم علاش. لان اول حاجه الا كانت ا غروند، الا كانت لا لارجور د لوفرتور غروند، وقت هنا ما كيهمنيش، ما غنلعبش على لي كونديسيون باش تحصل بالضبط. نقولوا الا كانت لا فونت لارج، اش غنديرو؟ غنشوفو ان بوان. هنا في ليكرون غنشوفو ان سول بوان، بحال اللي كديرو في الحياه اليوميه، فاش خديتي واحد لازر وليتي كتلعب به كتشوف واحد لو بوان في الحياه اللي اونفاس معاك. هنا غادي نشوفو ان بوان. الان الا كانت عندنا لا فونت ا تري بوتيت، هنا كان فينومين دو ديفراكسيون غتوقع. وشنو غادي داكشي غادي نشوفو كيتغير على لكم على حساب على حساب الشكل وعلى حساب لا بوزيسيون، على حساب نشوفو الا كان عندنا لا فونت ريكتونغولار هكا. دائما
لا دايركسيون دو لا لوميير اللي كتبان عندنا سور ليكرون كتكون متعامده مع لا فونت. اذا هنا لا فونت عندنا فيرتيكال، لا لوميير غادي تجي هكا اوريزونتال. هنا باش نلقاو بان عندنا اون طاش سونترال لومينوز، اون طاش لومينوز سونترال، ومن بعد عندنا دي طاش سومبر و دي طاش بريون. و l'intensité ديال diminue lorsqu'on s'éloigne de la tâche centrale. صافي. إذا هنايا فونت فيرتيكال. إذا كانت فونت فيرتيكال غتلقاو بأن فاش غتمثل الآخر غتكون لا طاش سونترال ديالها هكا، وهنا غتمشي هكا. هادشي غنشوف. لا إلا كانت لا فونت أوريزونتال، لا فونت أوريزونتال. إذا كانت لا فونت أوريزونتال لا ديريكسيون دو لا لوميير غتكون متعامدة عليها، خصها تكون فيرتيكال. غتلقى بأن لا لوميير في ليكرون غتجي هكا فيرتيكال، غتكون لا طاش سونترال ديالها هكا، وهنا الآن إلا مكانتش عندنا لا فونت ريكتونغولار، كانت سيركولار عبارة عن ترو. إذا شنو غادي يكون؟ كنلقاو بأن عندنا لا طاش سونترال ان ديسك éclairé هكا، ومن بعد عندنا des spires sombres, des cercles sombres et des cercles lumineux. إذا هادو اللي هنا بويض سومبر ضلا، وهادو كيكونو هما الضو. إذا كتلقى بأن عندنا اون طاش سونترال لومينوز هي هادي، ومن بعد عندنا سيركل سومبر سيركل لومينوز، سيركل سومبر سيركل لومينوز. هادي فوقتاش فونت سيركولار. مزيان. إذا بالنسبة لهادو اللي عندنا ريزلتا ممكن تشوفوهم. فقط دابا المونتاج اكسبيرمونتال كنعرفو نديرو، كنعرفو شنو غادي يحدث ولا شنو غادي نشوف في ليكرون إلا هاديك. قلنا على حسب الشكل ديال لا فونت ولا بوزيسيون ديالها. إذا هذا اختلاف ما بين هادو وهادو في الشكل، واختلاف ما بين هادو وهادو في لا بوزيسيون. الآن واش دائما خاصنا اون فونت باش نوقع ديفراكسيون؟ لا، حتى إلا كان عندنا ان اوبستاكل لي ديمونسيون ديالو صغار، مثلا عوض يكون عندنا هذا لا فونت نديرو مثلا واحد لو فيل، تنطيو هنا ان فيل، هنا ان فيل، ولا مثلا واحد الشعرة. إلا درنا واحد الشعرة ولا واحد الخيط كيلعب الدور نفس الدور ديال لا فونت، وبالتالي غنحصل نفس النتيجة بحال عندك خيط وبحال عندك الفتحة. إذا كان الخيط فيرتيكال لا لوميير غتجي اوريزونتال، ولا درنا مثلا الخيط درناه اوريزونتال، لا لوميير في الحالة هادي خصها تجي فيرتيكال. مزيان. إذا دابا تعلمنا كيفاش شنو هو المونتاج اكسبيرمونتال ديال هاديك، شفنا كيفاش شنو هو لي ريزولتا اللي نحصلو عليهم على حسب لا فونت ولا فورم ديالها. الآن كونكلوزيون الآن هنا لا لوميير سوبي لو فينومين دو ديفراكسيون ولا لا؟ إلا سوبي لو فينومين دو ديفراكسيون. لا شنو كنستنتجو من لو فينومين دو ديفراكسيون؟ ملي كتوقع لي زون سينوسويدال، حنا شفناها في الدرس اللي فات. إذا الآن شنو يمكن نقولو على لا لوميير؟ إذا غتقولي بينا نقولو بينا لا لوميير إيتينونت، نقول لكم لا، لأن كاينه دراسه قبل هذه تثبت بان لا لوميير عندها اون ناتور كوربسكولار، يعني عباره عن بارتيكول صغار بزاف اللي كينتشروا. اذا هذه الدراسه ميمكنش تغير الدراسه القديمه، لا ناتور القديمه هذيك مثبوته. اذا شنو كنقولوا بان لا لوميير ا اون ناتور اونديلاتوار، عندها دو ناتور، ناتور كوربسكولار هذيك بوحدها ما كتهمناش، ولا ناتور اونديلاتوار اللي كتهمنا اللي هي موضوع الدرس ديالنا هي اللي غادي نشتغلوا عليها. اذا كنقولوا بان لا كونكلوزيون لا لوميير une nature ondulatoire. هذه كيقولوها هذه l'expérience كيقول que représente l'expérience، كتقول l'expérience représente le phénomène de fraction de la lumière. Que signifie هذه كتقول بان la lumière a une nature ondulatoire. حنا الان خرجنا من ديفراكسيون، الان وصلنا بان لا lumière a une nature ondulatoire، وبالتالي نبقاو نتعاملوا معها كوم اون اوند. اذا في الدرس الان غنتعاملوا مع لا lumière على انها اون اوند. وفاش غنبقى نقول
لوند لومينوز هذا ما كيعنيش بانني نسيت لا ناتور كوربيسكولير ديالها، ولكن كنهضر عليها بحكم المجال فين راني متواجد. اذا كنهضر الان دابا فوق غنبقى ندرس لا لوميير من حيث لا ناتور انديراتوار ديالها، وغنبقى نستعمل فقط لا لوند لومينوز لوند لومينوز. وقلت لكم هذا ما كيلغيش داك لا بروبريتي الثانيه ديالها اللي عندها اون ناتور كوربيسكولير. اذا من بعد غنشوفوا لوند لومينوز. هنا لوند لومينوز اول سؤال يطرح واش هي لوند ميكانيك، اسكو لوند لومينوز هي ميكانيك. حسن جدا اش غنديرو لا بروباغاسيون ديالها في لو فيد. اذا الاكسبيريونس واضحه نديرو اللازر ديالنا، غناخدو هنا كلوش ا فيد ونديرو هنا ليكرون. اذا نديرو هنا لو فيد غنطلقو له لازر وغنشوفو الا حصلنا على لاطاش هنايا يعني راه لا لوميير سو بروباج دو لو فيد. الا ما حصلناش على لاطاش تما يعني لاطاش ما قدرش توصل تما يعني بان لا لوميير ما سو بروباج با دو لو فيد. الاكسبيريونس بينات بان عندنا لا بروباج لاطاش هنا وهذا هنا بان لا لوميير سو بروباج دون لو فيد، وبالتالي لا لوميير ني با اون اوند ميكانيك. alors شنو هي لا ناتور ديالها؟ من خلال الدراسات بينوا بان لا لوميير est une onde électromagnétique يعني تراكب ديال ان شون مغنيتيك ان شون الكتريك. الان هاد النوند هادي قلنا بانها سيتي نوند سينوسويدال ولا هاديك حتى اللي عندها دو بيريوديسيتي، عندها بيريوديسيتي تومبوريل و بيريوديسيتي سباسيال. غنكتبو هنا اوند لومينوز. لوند لومينوز واش هي ميكانيك؟ لا، اوند الكترو magnétique. مزيان. اذا حتى هي عندها اون بيريود. لوند لومينوز كتميز اون بيريود، هذا اون بيريود تي ولا فريكونس. كنا الفريكونس كنرمزو لها بان بالنسبه لي زون ميكانيك، هنا غنرمزو لها بنو. نو كتكتب بحال فياك. عندها اون بيريود بيريوديسيتي تومبوريل كتمثل في لا بيريود تي ولا في لا فريكونس نو. هاد لا بيريود لا فريكونس ne dépend pas du milieu de propagation. عقلنا هاد الامور مزيان. ne dépend pas de milieu de propagation. عقلها مزيان. Elle dépend de la source, de la fréquence de la période de l'onde lumineuse ne dépend pas de milieu de propagation, mais elle dépend de la source. Ce qui est يعني si la lumière passe d'un milieu de propagation à un autre, elle conserve la même période et la même fréquence. On a une périodicité spatiale, il y a longueur d'onde lambda. La longueur d'onde lambda dépend du milieu de propagation. Dépend de milieu de propagation. إذا لا لونغور دون لوندا ديبون دو ميليو دو بروباغاسيون. علاش كنقول هاد الأمور؟ هادي أمور مهمة لأن من بعد التمرين غنلقى بين لا لوميير باس دان ميليو ان ميليو دو. إذا شنو هما لي كوندور اللي بقاو عندك صالحين تستعملهم، شكون هما لي كوندور اللي مبقاوش صالحين؟ داني سي لا لوميير باس دان ميليو دو بروباغاسيون ان أوتر il conserve la même fréquence et la même période, mais la longueur d'onde change. وهذا غيرتفع لا فيتاس دو بروباغاسيون. إذا في est égal lambda fois nu est égal à lambda sur t. فهمنا؟ إذا في هي lambda sur t ولا lambda fois nu. هذه dépend du milieu de propagation حتى هي dépend du milieu de propagation. إذا ولي شفنا بأن la vitesse des ondes dépend du milieu de propagation. هنا بقات لنا la vitesse de propagation de la lumière dans le vide est une constante, il y a 3 10 à la puissance 8 mètres seconde moins 1. Voilà. Quand on a la longueur d'onde, lambda dépend du milieu de propagation. Nous avons fait une longueur d'onde de spectre visible et le correspondant dans le vide. D'ailleurs, dans le vide, on a lambda de 400 nanomètres. ناخذ لوندا بالنانو متر حتى لعند 800 نانومتر.
إذا في هذا المجال، إذا هنا من 400 إلى 450 كيكون عندنا لا كولور فيولي. إذا لي زون لومينوز لي لا لونغور دونك ديالهم في لو فيد، إذا ما بين 400 و 450 نانومتر كيكون لا كولور ديالهم فيولي. 450 عند 500 كيكون لو كولور ديالهم بلو. من 500 ل 570 كيكون فار. من 570 ل 590 كيكون جون. من 590 ل 610 كتكون لا كولور ديالهم اورانج. و لي لونغور دوند ولا لي زون لومينوز لي لا لونغور دوند لوندا ديالهم تسوا بين 600 و 800 نانومتر كتكون روج. و لي لوندا ديالهم كبر من 800 كيتسماو لانفرا روج. واللي لا لونغور ديالهم قل من 400 وهادشي كيهضر دائما دون لو فيد، لان الا تغير لو ميليو غتغير لي لوندا، هادشي حنا هضرنا عليه. ولكن نطلب منكم تكونوا عارفينه هو هذا. اذا بالنسبه لي لوندا ديالهم قل من 400 نانومتر في لو فيد كيكونوا هادوك دي غايون انترا فيولي. اذا هذا بالنسبه لعند لوند لومينوز هضرنا عليها. قلنا بان لا لوميير ايت ا اون اسيون ديلاتوار، هي اون اونde électromagnétique, il y a une onde mécanique, il y a une onde électromagnétique, car elle se propage dans le vide et dans les milieux transparents. On a une périodicité spatiale lambda, dépôt de milieu de propagation. On a une périodicité temporelle, quand c'est la période T, où la fréquence ne dépend pas du milieu de propagation. On a une vitesse V, quand c'est la lambda sur T, la vitesse des pots de milieu de propagation. La vitesse de propagation de la lumière dans le vide est une constante. On a la valeur d'IA. On fera les longueurs d'onde dans le vide et leur couleur. Dans les couleurs correspondantes. Alors, la première partie, on va l'écart angulaire. L'écart angulaire, on a le montage expérimental ولا كيجي من واحد لا كروندور اللي كتميز داك الفينومين دو ديفراكسيون دو لا لوميير. هنا نرجعو للمونتاج اكسبيريمونتال ديالنا. هنا غناخد اون فونت اوريزونتال وناخد هنا ليكرون ديالي، ها هي. La fente horizontale qui réagit la lumière agit verticale. La fente rectangulaire au vertical, ou la horizontale agit la lumière à verticale. Là, on a la tache centrale. On a une succession des taches sombres et des taches brillantes. On a la tache centrale, la longueur de la racine L. Dans l'écart angulaire, je vois l'angle. L'écart angulaire, c'est l'angle sous lequel on voit la moitié de la tache centrale à partir de la fente. Et il y a la tache centrale la fente. Dans l'écart angulaire, l'angle il y a l'écart angulaire. Et dans θ, c'est l'angle sous lequel on voit la moitié de la tache centrale à partir de la fente. Donc expérimentalement, on a θ est égal lambda, la longueur d'onde du rayon lumineux, à la largeur A de la fente. Donc A, il y a la largeur de la fente. Donc on a dit, tu dois expérimentalement, qui fait mettre le حافظها. حنا mathématiquement شنو غادي نلقاو؟ طونجون θ شنو هو؟ طونجونت هو المقابل على المحاذي. المقابل هو لا مواتي ديال لاطاش سونترال، والمحاذي هو لا ديستونس ما بين، هو هذا لا ديستونس ما بين ليكرون و لوبستاكل. إذا نسميوها دي كبير. لا تكون طونجونت θ إيكال à L sur 2 T. وهنا puisque θ est très petite, طونجونت θ كيكون كيساوي θ. إذا هاد الخاصية هادي كتحقق
إلا كانت داتا برادية، إلا كانت عندنا لونغ صغيرة بزاف الطونجون ديالها كيكون كيساويها. يمكن لكم ديروها بالآلة الحاسبة، خذ شي فالور صغيرة ديال داتا برادية ودير لها طونجون تلقاها كتعطيك نفس القيمة. إذا اش كتولي عندنا من هادي، إذا تبقى إذا كانت داتا صغيرة بزاف غيولي عندنا داتا تيكال ال سور دو دي. إذا من هاد العلاقة هادي وهادي مهمين بزاف. إذا هادي كتكتبوا اون سي كو، وهادي تقدر عليها بهاد الطريقة هادي بهاد ثلاثة السطور. إذا من هنا كتلقى العلاقة بين ال على جوج دي تيكال لوندا سور ا. من هادو بجوج غتخرج لنا ال على جوج دي كتساوي لنا لوندا على ا، وهكا كتبقى تحسب لا لونغور دوند، لأن هاد في الاكسبيريونس كنقدرو نعبرو هاد ال، كنقدرو هاد لا ديستونس حنا اللي كنحددوها. العرض الفتحة يكون عندنا دي زوبستاكل، كل اوبستاكل كيقول لنا العرض الفتحة شحال فيه، 1 مليمتر ولا 0.5 مليمتر ولا معروف عندنا. إذا كانت عندنا لوندا كتكون حدها لنا صانع الجهاز، وبالتالي نقدرو نحددو العرض الفتحة ولا نقدرو واحد من هاد المجال نقدرو نحدوه مزيان. إذا هنا في هاد العلاقة هادي هاد ا ديال عرض الفتحة هو الدستور اللي كيلعبو اللي كانت هنا مثلا شعرة، السمك ديال الشعرة ولا الديامتر ديال الشعرة هضرنا عليها قبيله، قلنا بان ديفرون فينومين دو ديفراكسيون تبقى توقع إلا كانت عندنا اون فونت صغيرة ولا ان اوبستاكل ديمونسيون ديالو صغارين بزاف. إذا عندنا اللي قلتو هنا على عرض الفتحة كاين طرق إلا كانوا ما خدموش بالفتحة ولا هاديك وخدمو بشي شعرة ولا بشي سلك. إذا هاد عرض الفتحة كيلعب المكان ديالو قطر السلك ولا قطر الشعرة مزيان. إذا لا بروميير بارتي تسالات، الآن غندوزو عند فينومين دو réfraction ou la dispersion de la lumière. Dans la dispersion de la lumière, on a un indice qui caractérise les milieux, l'indice de réfraction. Et dans l'indice de réfraction, je vois la vitesse de propagation de la lumière dans le vide, la vitesse de propagation de la lumière dans le milieu concerné. Maintenant, l'indice de réfraction de verre, الزجاج، هو la vitesse de propagation de la lumière dans le vide à la vitesse de propagation de la lumière dans le verre. Ça a n dans l'eau, parce qu'on y a c sur la vitesse de propagation de la lumière dans l'eau. Ça a n l'indice de réfraction de l'air, donc on voit n la vitesse de propagation de la lumière dans le vide à la vitesse de propagation de la lumière dans l'air. هذه العلاقة العامة. إذا n كيساوي لنا n l'indice de réfraction d'un milieu كيساوي لنا la vitesse de propagation de la lumière dans le vide à la vitesse de propagation dans le milieu considéré. إذا هذه علاقة مهمة بزاف كنقراو بها لا لونغور دوند كنقولو. إذا هنا ان كتساوي لنا شنو هي السي؟ السي هي لا فيتاس دو بروباغاسيون دو لا لوميير. إذا لا فيتاس دو بروباغاسيون شنو قلنا هي لوندا فوا ني. إذا لوندا في لو فيد فوا نو في لو فيد. إذا ما كنتسناش نقول التردد لا فريكونس في لو فيد، لأن لا فريكونس نو ديبون با دو بروباغاسيون كيما شفنا قبيله. إذا هنا فاش داك التعاريف باش مهمة. إذا هنا اللي واخا خدام في لو فيد وخدام في لو ميليو في نوتر ميليو اللي غيتغير هو لا لونغور دوند. لا لونغور دوند خصني ندير لها لانديس ديالها. إذا هنا لا فيتاس في لو ميليو غتكون هي لوندا في لو ميليو فوا نيو، لأن لا فريكونس ما عندهاش علاقة بلو ميليو، وبالتالي غنقدر نختصر بهادو غتولي ان كتساوي لنا لوندا في لو فيد، لوندا ديالو غيلومينو في لو فيد على لوندا ديالو في داك لو ميليو. وهذه علاقة مهمة كنحسبو بها لا لونغور دوند في بعض الحالات. إذا شي مرات التلاميذ كيكونوا محتاج لا لونغور دوند وكيكون عاطيهم لانديس دو ريفراكسيون ما كيعرفوش كيفاش يتصرفوه، فكر فاش يكون عندك لانديس دو ريفراكسيون فكر بان راه قادر تحسب به لا لونغور دوند، وعرف بان وعطيها هاد الخاصية هادي بان لا فريكونس ne dépend pas du milieu de propagation. Dans l'indice de réfraction, chaque milieu transparent a un indice de réfraction. كنحسبوا بهاد العلاقة هادي. Dans le phénomène de réfraction, غادي كتوقع la lumière lorsque le milieu de propagation change. يعني عندنا هنا milieu 1 مثلا l'eau ولا l'air. عندنا milieu 2 l'eau. عندنا لو غايون الميليو مثلا هنا هادي هي الشمس، كيجيو لي غايون
إذا نورمالمون خص لا لوميير تكمل هاكا. لا لوميير سو بروباج دون دي ليني دغوات، وهذا ان برانسيب من لي برانسيب اللي كيحكمو لا لوميير. مزيان. في ليكسبيريونس لقاو بان لو رايون ما كيكملش طريقو هاكا، يا اما يجي لهنا يا اما كيبعد لهنا، يعني ما كيوصل هنا يا اما كاين هذيك يا اما كيبعد، يشونج سا ديريكسيون، لا ديريكسيون دو بروباغاسيون شونج. هذا الفينومين هذا كيتسمى فينومين دو ريفراكسيون، يعني بحال كيتهرس داك الشعاع بحال كيتهرس. الا شتي هنا لا حيدتها اللي فين كان خصو يكون، يا اما يجي لهنا بحال يتهرس ولا بحال يتهرس لهنا، كتسمى لو فينومين دو ريفراكسيون. إذا فاش كتوقع لو فينومين دو ريفراكسيون lorsque le rayonnement lumineux passe d'un milieu à un autre. إذا في داك لا سيرفاس كيسيبار لي دو ميليو تما كيوقع لو فينومين دو ريفراكسيون. مزيان تعرف فوقاش كتوقع. إذا هنا لو غايون واش غيقرب ولا غيبعد، هادو كيعطيوهم لي لوا دو ديكارت. لي لوا ديكارت كيحددوا لي كيفاش غيخرج لو غايون ريفراكتي. باش كيقول لك هنا دو لوا دو ديكارت. لا البروميير لوا كتقول لك بان لو غايون انسيدون، هذا غايون incident. Le rayon réfracté. Rayon réfracté. Il a normal à la surface. Maintenant, la surface qui sépare les deux milieux. Il y a la surface qui sépare les deux milieux. Il y a la normale, elle est là. On dit la normale à la surface qui sépare les deux milieux appartient au même plan, qui est le même plan, qui s'appelle le plan d'incidence. يعني ما تقولي فاش هذه مهمه. اذا عندي لو غايون انسيدون ها هو، وعرفت بان لا نورمال هي هذه. اذا لو غايون انسيدون ولا نورمال كاينين في هذا لو بلون ديال السبوره. ما يمكنش لو غايون ريفراكتي يخرج عندكم من تما، ما يمكنش، خصو يجي معاهم حتى هو في لو ميم بلون، خصو يبقى حتى هو في لو بلون فين كاين السبوره. هذه لا بروميير لو. ولا لا دوزيام واش كتقول لك بان الميليو 1 عنده ان انديس دو ريفراكسيون اسمه ان 1 راح شفناه قبيل، ولو ميليو 2 عنده انديس دو ريفراكسيون اسمه ان 2. اذا كيقول لك بان لانديس دو ريفراكسيون دو بروميي ميليو فوا لونغل دانسيدونس اسموها اي. لونغل دانسيدونس هي ما بين لو غايون انسيدون ولا نورمال، عقلها مزيان، ما بين لو غايون انسيدون ولا نورمال، لان نتوما ما كيكونش عندكم هذا مرسوم. اذا ما تمشيش تاخذ هذه دائما لو غايون لونغل دانسيدونس هي ما بين، خصك ترسم لا نورمال فلا سيرفاس كي سيبار دو ميليو، هي هذه رسم لا نورمال عليها في البلاصه فين كيتقاطع معها لو غايون. من بعد هذيك لونغل ما بيناتهم كتسمى لونغل دانسيدونس. اذا كيقول لك بان ان 1 لانديس دو ريفراكسيون دو بروميي ميليو فوا سينوس دونغل دانسيدونس كتساوي لنا لانديس دو ريفراكسيون دو دوزيام ميليو فوا لو سينوس de l'angle de réfraction. L'angle de réfraction, il y a l'angle avec le rayon incident, le rayon réfracté, le rayon ou la normale, هذه هي R. دابا كنا عارفين I وعارفين N1 و N2 كنقدروا نحسبوا R. وبالتالي كنعرفوا الغايون واش غادي يقرب ولا غادي يبعد. هذه هي دوزيام فوا دو ديكار. إذا باش نجمع هذا كتبين لنا لو فينومين دو ريفراكسيون كتوقع فاش le rayon lumineux passe d'un milieu à un autre. Mezien. Si le phénomène de réfraction aura lieu, alors il subit les deux lois de Descartes. La première loi Casprol, et le rayon incident, la normale à la surface qui sépare les deux milieux, où le rayon réfracté appartient au même plan qui s'appelle le plan d'incidence. La deuxième loi Casprol, la N1 sinus l'angle d'incidence, N2 sinus de l'angle de réfraction. وقد كان l'angle d'incidence هي ما بين لو غايون انسيدون ولا نورمال، l'angle de réfraction هي ما بين لو غايون ريفراكتي ولا نورمال على سيرفاس. لا غادي نشوفوا لا ديسبيرسيون دا لوميير. La dispersion de la lumière. إذا هذه كنديروها بان بريزم. لو بريزم بالشكل ديالو هكا. هو واحد الميليو ترونسبارون كيكون عنده كتكون دو سيرفاس بلون كي فورم اونتر ان انغل. إذا ندير ديرميناسيون بالأحمر هنا كنسميوها لونغل دو بريزم. إذا هو هذا باش كنسهلو الدراسة كنشوفو غير لافاس ديالو هي هادي. إذا هنا كنرسلو واحد
لو غايون لومينو وكنشوفو نديرو هنا واحد ليكرون. إذا حصلنا هنا إلا دخلنا un faisceau lumineux, هنا دخلنا un rayon. إذا حصلنا هنا على une seule couleur، يعني عندنا une tache lumineuse لون واحد. هنا كنقولو بأن هاد lumière est monochromatique. Lumière monochromatique. صافي، يعني هاد لا lumière هادي كتكون من لون واحد، من ضوء واحد. الآن درنا هنا ان فيسو لومينوز وحصلنا هنا على دو طاش ولا تخوا طاش ولا كاتر طاش ولا سانك ولا سيس، يعني أكثر من واحد، كنقولو بأن هاد لا lumière اللي هضرنا عليها هنا lumière polychromatique. lumière polychromatique يعني فيها ديك الحجمة الضوئية ما فيهاش لون واحد، فيها مجموعة الألوان. وهذا اللي كيوقع بالنسبة إلا درنا بعدا عطينا لها الدايرات. إذا هاد القضية المسألة ديال أنه دخلنا ان سول فيسو لومينو وخرج لنا بزاف ديال غادياسيون، كنقولو أن هذا الفينومين هو الفينومين دو ديسبيرسيون، يعني التبدد ديال الضوء، الضوء بحال كيتشتت. فينومين دو ديسبيرسيون. إذا بهذا خلال هذا الفينومين دو ديسبيرسيون كنستنتجو واش لا لوميير هي مونوكروماتيك ولا بوليكروماتيك، واش فيها اون سول لوميير ولا فيها بليزيور اوند لومينوز. إذا هذه عقل عليها مزيان. قال لك واش لوند مونوكروماتيك هاد لا لوميير مونوكروماتيك ولا بوليكروماتيك، قلنا نديرو اكسبيريونس ديالها ديال لا ديسبيرسيون ديالها باغ ان بريزم. إلا حصلنا على اون سول طاش لومينوز مونوكروماتيك، حصلنا على بليزيور طاش cette lumière est polychromatique. هذه بالنسبة للبداية. دابا خدينا لا lumière بلونش. خدينا لا lumière بلونش، كنحصلو هنا على داك لاكون سيال، داك لي كولور لاكون سيال اللي كتعرفوهم ديال قوس قزح. إذا هنا لو فيولي فوق لو روج، وتحت كنلقاو هنا لو فيولي. إذا هذا اللي كنحصلو عليه هنا كيتسمى داك الألوان اللي كيكونو هنا كيتسمى سبيكتر دو لا lumière بلونش. سبيكتر دو لا lumière بلونش. إذا شنو كنستنتجو من هادي؟ كنستنتجو من لا lumière بلونش مونوكروماتيك أو بوليكروماتيك. إذا سيت اون lumière بوليكروماتيك. إذا لا lumière بلونش إي بوليكروماتيك. مزيان. هادي سالينا منها الآن. إذا شفنا فينومين دو ديسبيرسيون لا lumière هي هاد الفينومين هادي، فاش كان يدخل عندنا ان غايون كيخرج بزاف ديال كيدخل ان فيسو لومينو كيخرج بزاف ديال لي غادياسيون، هنا كنقولو بأن لا lumière إي بوليكروماتيك. وهاد الفينومين اللي وقعت هي فينومين دو ديسبيرسيون. إذا هادي فينومين دو ديسبيرسيون، عقل عليها مزيان. سالينا من هادي سالينا من هادي. إذا عرفنا الفينومين دو ديسبيرسيون شنو كنستنتجو منها، غادي نمشيو لعند ليكسبليكاسيون ديال هاد الفينومين، وغنبداو ب لي غولاسيون كي كاركتيريز لو بريزم. إذا هنا هذا لو فيسو لومينوز، إذا هذا لانسيدون. إذا هذا عندنا هنا لير اللي هو ميليو ان، وعندنا هنا أيضا لير اللي حتى هو لانديس ديالو ان. هنا عندنا مثلا لو فير لانديس ديالو ان، لانديس ديال الفراكسيون ديالو ان. إذا هنا le rayon lumineux va passer de l'air au vert. Automatiquement, le milieu de propagation change. Automatiquement, le milieu de propagation change. Le phénomène de réfraction. Donc, on a une réfraction. Par rapport au rayon lumineux qui est réglé, on prend la deuxième loi de Descartes. Là, je vais prendre N1 sinus I est égal à N2 sinus R. Dans N1, بالنسبة لله هو واحد. وبالنسبة لهاد لو فيغ رمزنالو بإن. إذا نخليها هكا سينوس إي إيكال إا إن سينوس إر. إذا نرسمو لا نورمال، إذا باش نفهمها إكس نرسم لا نورمال. إذا لا نورمال لا سيرفاس كي سيبار دو ميليو. إذا ها هي إي، إذا إر كي غتكون هنا. إر هنا غتكون صغر من إي، علاش؟ لأن إن كبر من واحد
لانديس دو ريفراكسيون هذا أكبر من واحد، إذا لونغل اللي معاه غتكون صغيرة، شنو غادي يقرب لا نورمال. إذا لو غانيون هنا غيكمل طريقو داخل لو بريزم ما عندوش مشكل حتى لهاد لو بوان. إذا فهاد لو بوان غادي لو ميليو دو بروباغاسيون فا شونجي، إذا غتوقع لنا اون فينومين دو ديفراكسيون دو ريفراكسيون، فينومين دو ريفراكسيون. إذا باش نعرفو كي غتكون خصنا نرسم لا نورمال. إذا هادي ار باش شوف هادي لونغل دانسيدونس على لا بروميير سيرفاس، هادي لونغل دو ريفراكسيون في لا بروميير سيرفاس لا بروميير فاس. هنا هذا لونغل هذا لو غايون هذا راه سي ان غايون انسيدون على لا دوزيام فاس دو بريزم. إذا هاد لونغل اللي غتكون هنا غتكون هي لونغل دانسيدونس سور لا دوزيام فاس، غنسميوها ار بريم. إذا شنو غيقول؟ لانديس دو ريفراكسيون في هاد لو ميليو اللي هو ان السينوس ديال ار بريم غتساوي لنا لانديس دو ريفراكسيون في هاد لو ميليو في هاد الحالة عندنا هو لاد، إذا غنعتبرو بأن كيساوي واحد، السينوس ديال لونغل باش غيخرج هو سموها اي بريم هاكا. إذا هنا لو غايون غادي يبعد ياك. إذا هاد لي دو لوا هاد لي دو غولاسيون اللي جبناهم عطيناهم لو بريزم كيجيو مناش لا دوزيام لوا ديكارت اللي هضرنا عليها قبيله. إذا هذا هنا وقعت الفينومين دو ريفراكسيون الأولى، وهنا وقعت الفينومين دو ريفراكسيون الثانية، عطاوني هاد لي دو لوا. إذا العلاقة الثالثة كتقول لك لونغل دو بريزم هادي كتساوي المجموع هادو اللي داخل هنا زائد ار بريم، وهادي تقدروا تبرهنوا عليها ماشي موضوع الدرس، ولكن تقدروا تبرهنوا عليها بمجموع علاقة مجموع زوايا المثلث. هذا في هذا المثلث هذا من هنا هنا. إذا زائد هاد الزاوية ها هي زائد هاد الزاوية هادي، هاد الزاوية هادي شوف هنا ها لا نورمال. إذا من هنا حتى لهنا 90، إذا هادي غتكون هي 90 ناقص ار زائد هاد الزاوية هادي هنا حتى هي 90 ناقص ار بريم. هادشي كله كيساوي 180. غتمشي هادي مع هادي مع هادي، و ار ناقص ار ناقص ار بريم غيدوزو لهنا، غتلقى بأن ار تيكال ار زائد ار بريم. مزيان. إذا دي لونغل دو ديفراكسيون ولا دو ديفياسيون زاوية الانحراف، لونغل دو ديفياسيون. شنو هي لونغل دو ديفياسيون؟ هي ما بين لا ديريكسيون ديال لو غايون انسيدون، إلا خديتي لو غايون انسيدون كملتي في الكار غادي خصو يكون، و لو غايون ديفيي هذا لو غايون ديفيي اللي خرج لا ديريكسيون ديالهم. إذا كيدير لونغل مع لو غايون انسيدون، هذا هي لونغل دو ديفياسيون، هي هذه ما بين لو غايون انسيدون و لو غايون ديفيي اللي خرج، ما بين لو غايون اللي كان جاي و لو غايون اللي خرج. لونغل بيناتهم كتسمى لونغل دو ديفياسيون. اش كتساوي؟ كتساوي مجموع الزوايا اللي برا، يعني اي زائد اي بريم موان ا، حتى هي تقدروا تبينوها بمجموع زوايا المثلث في هذا. وقت هي ماشي موضوع الدرس. إذا شنو بقى لنا؟ بقى لنا نشرحو علاش كيوقع لو فينومين دو ديسبيرسيون دا ليميير. إذا نشرحو نديرو ليكسبليكاسيون ديال لو فينومين دو ديسبيرسيون دا ليميير. وهنا غادي نشرح لكم غير un rayon lumineux polychromatique contient deux ondes. إذا هذا فيه deux ondes. إذا هذه لا نورمال، لونغ دانسيدونس هي هذه. إذا لانديس دو ريفراكسيون هنا 1 وهنا 1 وهنا نسميوه 1. إذا هنا شنو عندنا سينوس إي واحد في سينوس إي كيساوي لنا هنا لو غايون غيجي هاكا، هذه هي ان سينوس ا. هذا هو لو غايون كنكمل الطريقة حتى نوصل لهنا. غتوقع لنا اون ريفراكسيون. إذا غنديرو لا نورمال، هذه هي لونغل دانسيدونس سور لا دوزيام سيرفاس نسميوها ار بريم، وهذه لونغل باش غيخرج لو غايون لومينوز نسميوها اي بريم. إذا لا دوزيام لوا دو كات غتقول لنا بأن لانديس دو ريفراكسيون هنا إذا واحد سينوس اي بريم كتساوي لنا ان سينوس ار بريم. إذا ان سينوس ار بريم كتساوي لنا واحد سينوس اي بريم راه بحال بحال. إذا هنا ان لانديس دو ريفراكسيون شنو لانديس دو ريفراكسيون شفنا بأنه كيساوي لنا لوندا زيرو سور لوندا. لوندا زيرو سور لوندا. و لوندا مثلا هنا نفترض بأن عندنا هنا دو غايون لو روج اي لو فيولي. إذا لوندا لو فيولي كيختلف على لوندا دو روج. هذا كيخلي لنا ان لانديس دو ريفراكسيون بالنسبة لو غايون روج غيكون مختلف على لانديس دو ريفراكسيون بالنسبة لو غايون فيولي. إذا طبقنا هاد العلاقة لي غايون بجوج هادو، شوف هاد القلق
إذا قلنا بجوجهم جاوب نفس إي. إذا بالنسبة لو روج هنا إذا سينوس إي بالنسبة لو روج كتساوي لنا أن آر سينوس آر بالنسبة لو روج، وسينوس إي آر ولا إي في بالنسبة لو سينوس إي بالنسبة لو فيولي غتساوي لنا أن لو فيولي في السينوس ديال آر بالنسبة لو فيولي. إذا قلت بالنسبة إي ديال لو روج و إي ديال لو فيولي يجيو بحال بحال بجوجهم جاو بلو ميم أونغل، إذا عندهم لو ميم إي. وأن آر مختلفين، إذا أوتوماتيكمون من هادو بجوج غادي نلقاو بأن آر ديال لونغل دو ريفراكسيون بالنسبة لو روج غتكون مختلفة عن لونغل دو ريفراكسيون بالنسبة لو فيولي، وبالتالي الزاوية اللي غنخرج بها لو روج غتكون مختلفة عن الزاوية باش تخرج لو فيولي. هذا لو روج وهذا لتحت لو فيولي. إذا في الأول تفرقوا شوية غتعاود نفس العملية هنا عاود غتزيد تبدل وهكا نلقاو. إذا آغ لو روج غتكون مختلفة على آغ لو فيولي. إذا بدا شفناها شنو هي دي بدا تساوي لنا إي ولا شفنا بأن أ شنو هي آر زائد آر بريم. إذا آر بريم غتساوي لنا أ ناقص آر. إذا بما أن آر مختلفين، آر ديال الفيولي مختلفة على آر ديال الروج، حتى آر بريم من هنا غادي نلقاو بأن آر بريم ديال الفيولي حتى هي تكون مختلفة على آر بريم د لو روج. إذا الزاوية باش يجيو على هاد الوجه يكونوا مختلفين، إذا تفرقوا. إذا من بعد غادي نلقاو بأن دي شنو هي إي زائد إي بريم ناقص أ. إذا عندهم لو ميم إي و أ بحال بحال، لأن أ عندها علاقة بالبريزم. إذا بما أن إي بريم ديال لو فيولي و إي بريم هادي ديال لو فيولي و لو روج مختلفين، حتى هادي ديال لو روج و ديال لو فيولي غيكونوا مختلفين، وهذا كيخلي داك لي مانوفر كيتشتتو، وهذا هو اللي كيكسر لو فيرمي دو براكسيون. نتمنى ان الدرس يكون تفهم. بالنسبه لهذا الشرح حاولت نغطي جميع الفقرات تقريبا باسهل الطرق. بالنسبه للتطبيقات باقي نشوفوا واحد التمارين، هذا تقريبا غتكون سلسله فيها اكثر من 10 تمارين، توقع توصل حتى 20 تمرين. كما غتلقاوها في قناه على اليوتيوب ولا في الموقع ديالنا استاذكم.com.